تفتكري كيلوباترا ماتت ازاي؟ كيلوباترا. ما هي كيلو باترا، ممكن تكون شربت كيلوباترا. ايه سموكينج وكده؟ لا مش الدرجه دي. هما خلوا سيرتها وحشه باللي عملوه، بس هي تفتكري ماتت ازاي؟ ماتت ازاي؟ ايه سمموها. كيلوباترا انتحرت ازاي بقى؟ انتحرت عشان عيالها. مالهم عيالها؟ انتي بتقولي ايه؟ سمموها. مين اللي سممها؟ مش عارف. مين اللي سممها؟ معرفش. ماشي، انتحرت ازاي؟ يمكن. يمكن ايه؟ يمكن كانت بتحب واحد وانتحر. اللي سابها بقى فانتحرت. احنا هنهزر يا جماعه، احنا بنتكلم على ملكه.